يا اخوي كثرت ترى همومنا، يا اخوي بينا الصبر من يومنا، يا اخوي كثرت ترى همومنا، يا اخوي بينا الصبر من يومنا. الجروح من كل كتاب او النار تجوي الصدايا، يا اخوي عطبت حتى هدومنا، يا ابوي عطبت حتى هدومنا. هذا العمل حصريا من تسجيلات جعفر السعدي. اخويا قول انا عينا، اخويا قول انا عينا، اما الحمل وكلفه جاوينا حكينا. هاي العيون غزاي، هاي العيون حسين وبعد حسين، هاي العيون العيون بيت عدنان عراس الفريجات، هاي اكيد عيون يوسف وبعد غزاي، هاي العيون خالي جواد البدير عراس، يعني على حازم وبعد على حازم، العيون كل الحضور عراس. هاي حي الله من حيانا، حي الله اخوي ابو علي وعراس خادم اني، حي الله علاوي عمارة، حي الله ابو احمد الدراجي عراس خالي مياح وزلم مياح، العيون كل الحضور للصبح شيل حسون. هاي العيون ابو علي وزلم ابو علي وبعد ابو علي، حي الله حسون وشوحي، هاي العيون سيد علي الموسوي، هاي الباشات زلم الباشات، ها علاوي السلامة وخال عراس، العيون كل الحضور عراس، العيون حسون الغالي، هاي العيون ابو وليد عراس خالي، ابو حيدر مياحي عراس خادم انا خالد. هاي التحية خاصة لابو حاتم الفريجي وبعد ابو حاتم عراس شيل حسون. يعني هذا كرار جاسم من العمارة عراس وبعد كرار جاسم عراس خادم اني، ويبقى كرار جاسم عراس. يا اخوي كثرت ترى همومنا، يا اخوي فينا الصبر من يوم، الجروح من كل كتر والنار تجوي الصدر، يا اخوي عطبت حتى هدومنا، يا اخوي عطبت حتى هدومنا. هاي من السيد علي ابو حاتم مردودة خادم. اخويا ها تقول انا عينا، اخويا ها تقول انا عينا، اما الحمل وكلفه. جاوينا حاجيا جد وسرعي بممشاك تتحزم حزام، جد وسرعي بممشاك تتحزم حزام، ليل يمر علي.